السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. اليوم الفيديو ديالنا على كيفية زيادة التركيز والذاكرة عند الأطفال ديالنا على طول السنة، وخصوصا في فترة تحضير الامتحانات. غادي نعطيكم بجوج وصفات ان شاء الله، وغادي نذكروا ايضا ببعض اساسيات طاقة المكان على حسب الرقم الطاقي ديال الطفل. ولكن قبل من هذا الشيء بغيت نأكد على واحد النقطة مهمة، اللي هي الدور ديالنا، الدور ديال الآباء اللي كيحببوا أو لا كيكرهوا الأطفال في الدراسة. الغوات والقرايه بالاعصاب اكيد ما كيعاونوش الاطفال على التركيز وكيكرهوهم في الدراسه. فمع هادشي اللي غادي نعملو، هادشي اللي غادي نعطيكم التعزيز التركيز والذاكره ديال الاطفال، خدموا على الهدوء ديالكم لانه مهم جدا. وقت الدراسة ما خاصوش يكون صعيب على الطفل، لأنه بالنسبة ليه وقت الغوات والتوبيخ. سهلوها على ولادكم وخليوهم بشوية عليهم، لأن ملي هما صغار راه كنحكموا فيهم، ولكن إذا كرهناهم في الدراسة غادي يوصلوا للمراهقة غادي يولي صعيب علينا نحكموهم. واصعب شيء على الطفل واللي كيهرسو بزاف هي المقارنه، ديال شوف صاحبك فلان كيقرا احسن منك. الله يسمح لينا كنتعصبوا على مصلحتهم، ولكن هاد العادات ديالنا كتهرس الاطفال وكتخليهم يكرهوا الدراسه، وحتى ملي كينجحوا في السنوات الاولى كيبقاو غاديين وكيعياو. ملي كيوصلوا لوقت الدراسه ديال بصح اللي خصهم يتجهوا لمسار معين، كنلقاوهم عياو عفوا، فسيروا معاهم غير بشويه. الاكل ديال الطفل ديالنا خاصو يكون متوازن وغني بليزوميغا 3. عطيوهم السمك، وارخص سمك الحمد لله موجود عندنا تبارك الله بزاف ورخيص وغني جدا بالاوميغا 3 هو السردين. لي زوميغا 3 كيقويو الذاكره وكيعاونوا بزاف على الحفظ وتركيز المعلومات. اذا ما كانوش ولادكم كياكلوا السردين او السمك بشكل عام، عوضوا لهم بمكونات اخرى كالجوز، القرقاع ولا لافوكا. ولكن السمك وخصوصا السلمون او السردين، اذا كانوا كياكلوهم لكم مزيان بزاف، لانهم مركزين بالاوميغا 3 وهادشي مزيان بزاف للدماغ ديالهم. الوصفه اللي غادي نعطيكم كتقوي الذاكره بشكل رائع. خذوها حتى نتوما اذا كان عندكم اعراض نسيان، لانها كتحمي ايضا من مرض الزهايمر، الله يحفظ. والمكونات اللي فيها سهله وموجوده. اولا غادي ناخذوا الجوز، اللي هو القرقاع، حفنه ديال القرقاع، وحفنه ديال اللوز، وحفنه ديال البندق اللي هو لي نوازيت. وغادي نحمروهم شويه في مقله اولا في الفران، غير شويه ما نحرقوهمش، وكنطحنوهم مزيان حتى كيرجعوا غبره. واذا كانوا ولادكم كيعجبهم لو كروكان خليوهم شويه باينين، ما تطحنوهمش كاع غبره، خليوهم شويه كبار. ومن بعد كناخذوا السبانخ لي زيبينار اللي هي غنيه بفيتامين بي 9 و بي 6 اللي كيدعموا كذلك الدماغ وكيحميوه. غادي ناخذوا السبانخ طريين، ما غاديش نطيبوهم، وغادي نزيدوا عليهم المعدنوس، البقدونس اولا لو بيرسيل، اللي فيه لي فلافونويد اللي كيجريو الدم مزيان في الدماغ وكيساعدوا بزاف على تخزين وتثبيت المعلومات في الدماغ. وهاد السبانخ والمعدنوس غادي نطحنوهم، قلنا طريين، غادي نطحنوهم حتى يوليو على شكل معجون اون بات، وكنزيدوا عليهم هذاك اللوز والقرقاع ولي نوازيت اللي طحناهم من قبل. وهذا الخليط غادي نجمعوه بالشكلاط الاسود. عاده ولادنا ما كنمنعوا عليهم الشكلاط، ولكن الشكلاط الاسود شرط يكون فيه 70% ديال الكاكاو على الاقل. هو مفيد جدا جدا للدماغ، لانه كيرفع ذبذبات الغاما في جهه الدماغ اللي كتحكم في الذاكره، وهو ايضا كيحسن المزاج. دونك حتى القابليه عفوا ديال الاطفال للدراسه كتكون مزيانه. وكنأكد على الشوكولا، يعني الشكلاط ديال بصح، لان هذاك الشكلاط اللي كنديروه في الحلويات راه ماشي شكلاط، هذاك غير سكر بنكهه الشكلاط اللي غنحتاجوه في هذه الوصفه، لان غرضنا بالكاكاو ديالو ماشي غير بالمذاق ديالو، خصو يكون فيه 70% ديال الكاكاو.
اذا كان ولادكم ما كيبغيوش الشكلاط الاسود لانه عاده الوليدات كيجيهم مر، زيدوا معلقه ديال العسل الحر يحل لكم المذاق ديالو، وغادي يزيد يغطي لكم على مذاق السبانخ والبقدونس. وهو ايضا مفيد جدا للدماغ، فيه لي بوليفينول اللي هو ايضا كيتواجد في الكاكاو ديال الشكلاط اللي درنا. غنزيدو نكتروه حيت كيدعم التركيز والذاكره بشكل كبير جدا. هاد المكونات كاملين اللي قلنا اللي هما الجوز، اللوز، البندق محمرين ومطحونين، والسبانخ والبقدونس طريين مطحونين على شكل معجون، والشكلاط مذوب بطبيعه الحال، والعسل كنخلطوهم وكنعملوا منهم كرات صغيره، وكنديروهم في الثلاجه باش يشدوا راسهم. وكل صباح كنعطيوهم للطفل كره واحده كافيه، مع تغذيه متوازنه، لان هاد الكرات مفيدين بزاف، ولكن السعرات الحراريه ديالهم كبيره. اذا كانوا الوليدات عندهم مشاكل في نقصان الوزن مثلا، نقدروا نزيدوهم شويه، ولكن اذا كان وزنهم مزيان او كان عندهم مشاكل وزن مفرط، كره واحده بركه. ملي كنعطيوهم هاد الكره في الصباح غادي نعطيوهم معها ايضا شويه ديال الماء مقري عليه ايات قرانيه، كنقراوها على طهاره على قاروره ديال الماء، كنشربوهم من هذاك الماء كل صباح. هذاك الماء غادي نقراو عليه سوره الفاتحه مره واحده، وسوره الرحمن حتى هي مره واحده، ولكن ملي كنوصلوا للايه ديال بسم الله الرحمن الرحيم علمه البيان اللي هي الايه الرابعه، غادي نعاودوها 21 مره. هادشي كنديروه روتين يومي للطفل ملي كيفيق الصباح، كنعطيوه ليه على طول السنه، ما كنتسناوش حتى ايام الامتحانات، كنعطيوه ليه على طول السنه. وكيف ما قلنا بالنسبة لطاقة المكان في الفيديو ديال الرقم الطاقي، كل شخص وكل طفل عنده اتجاهات معينة، وفي هذه الاتجاهات كاين اتجاه لاستقبال طاقة الفوي اللي هي طاقة التركيز، وكتساعد الطفل على الهدوء والتركيز أكثر في الدروس ديالو. فاذا كان الطفل ديالك الرقم الطاقي ديالو 1 اي العنصر ديالو ماء، وجهي المكتب ديالو للشمال. اذا كان الرقم الطاقي ديالو 2 اي تراب، وجهي المكتب ديالو للجنوب الغربي. اذا كان رقم 3 اي خشب، وجهي المكتب ديالو للشرق. اذا كان رقم 4 خشب، ايضا وجهي المكتب ديالو للجنوب الشرقي. إذا كان رقم 6 أي معدن، وجهيه للشمال الغربي. وإذا كان رقم 7 معدن، أيضا وجهيه للغرب. إذا كان رقم 8 أي تراب، وجهيه للشمال الشرقي. وإذا كان 9 أي نار، وجهيه للجنوب. وكوني دقيقة في تحديد الاتجاه باش كنكونوا أكيدين أن الطفل كيستقبل هاد الطاقة. وفي الجنوب الشرقي والجنوب الغربي والشمال الغربي عملي معالجة طاقة الذرة، طاقة النجمات الذرة اللي تكلمنا عليها في الفيديو السابق، غادي نخلي لكم الرابط ديالو. وفي الغرب اللي هو ركن الأطفال، واللي كي يستقبل نجمة جيدة جدا ابتداء من 4 فبراير، يكون مرتب، وإذا كانت فيه غرفة الأطفال كان أحسن. وكاينين تمارين كتقوي الذاكره والتركيز ديال الطفل، تمارين سهله جدا. مثلا ملي كيكون الطفل كيدرس كيرسم دي سبيرال من الداخل للخارج بحال اللي كتشوفوا في الصوره. الرسم ديال هذا الشكل كيدعم التركيز والانفتاح على معلومات جديده. وكاين تمارين اخرى سهله ايضا يمكن لكم تقوموا بها معهم في اي مكان. مثلا ملي كتكونوا كتطبخوا في المطبخ، كنعطيوهم يذوقوا طبق وكنطلبوا منهم يتعرفوا على المكونات ديالو. هذا التمرين ممتع جدا للاطفال وكيعاونهم بزاف على التركيز. تمارين التنفس ايضا مفيده جدا. كنت عطيتكم واحد التمرين ديال التنفس الطاقي في الفيديو ديال تقويه وحمايه الهاله، رجعوا شوفوه لأنه مفيد جدا للكبار والصغار. وكنأكد أيضا على شرب الماء لأنه مهم جدا جدا باش الدماغ ديالنا يكون بصحة جيدة.
الألعاب اللي كنلعبوها مع الأطفال ديالنا أولا اللي كنشريوها ليهم كذلك مهمة جدا لتنمية الذكاء ديالهم. خذوا ليهم ألعاب ديال المسابقات فيها أسئلة وأجوبة، خصوصا ملي كيكونوا الخوت مع بعضياتهم كيستمتعوا بزاف بهاد الألعاب، ونقدروا نديروا ليهم مثلا هدية رمزية للربح باش كنشجعوهم. ما لقيتوش هاد الالعاب اولا ما كانش عندكم الامكانيه تشريوها ماشي مشكل، نقدروا نلعبوا بلا بيهم. مثلا اللعبه اللي كنسدوا للطفل ودنيه وكان نقولوا كلمه وهو خاصو يقراها على الشفاه ديالنا بلا ما يسمعها، اولا اللعبه ديال اللي كنوصفوا شي حاجه حيوان او اي شيء وكنخليو الطفل يتعرف عليه. كل هاد الألعاب مهمة جدا جدا لزيادة ذكاء الطفل وكتخليه يركز أكثر وكيبحث على الجواب في جو مرح ومتعة، وهذا الشيء عنده تأثير إيجابي كبير على الذكاء ديالو في الدراسة. كان هذا الفيديو ديال اليوم، كنتمنى نكون فدتكم. اذا عجبكم الفيديو ديروا لايك وبارطاج وشاركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد، وخليتكم على خير.